السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه، وكنرحب بكم في قناتكم وقناتي شهيوات ام يوسف. نوجد معكم الشباكيه ان شاء الله بطريقة اللي غتجيكم سهلة، وغنشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله جوج طرق ديال التشباك، وانتم اختاروا اللي تعجبكم. قبل ما نبداو ما تنساونيش بلايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس. بسم الله على بركة الله. نبداو ان شاء الله. عندي هنا 2 كيلو ديال الفرص، ندير واحد شوية د الملحة، بسم الله، قريصه د الملحة، واحد نص معلقه صغيرة. هنا عندي واحد المعلقة ديال القرفه مغربله مقاده. هنا 2 معالق ديال ما بين حبه حلاوة والنافع، 2 معالق، معلقه. هنا عندي 2 كيسان ديال الجنجلان مطحونين مصهدين ومطحونين، ما تحمروش بزاف حيت مازال غادي يطيب في الزيت غير يتحرق، غير كنصهد واحد شوية صافي. 2 كيسان مطحونين مزيان على حسب الماكينة، اللي بغى يدوز في الماكينة ماشي مشكل، الا بغيتو ديروا غدلاك. هنا عندي 2 كيسان ديال اللوز، حتى هما نفس داكشي اللي درت للجنجلان اللي درت اللوز، حتى هو صهدتو شوية وطحنتو. درتو كيلو، ديرو كاس كاس د الجنجلان وكاس ديال اللوز، واحد الخميره، خميره وحده. والخميره ديال الخبز بلا ما ديروها الا كانت يديكم ثقيلة ولا شي حاجة بلاش. ومعانا عندي 2 كيلو تبارك الله، راه يلا غادي نتكافى معاه. الا درت الخميره غادي تخمر ليا الشباكيه ديالي. اللهم ندير غير هذه د الحلوة. بسم الله. غادي نخلط هاد العناصر كلها صافي. من بعد ما خلطت كلشي، دوك الحبيبات ديال اللوز حاولوا تبقاو ديروهم بين يديكم، مع كيكون مطحون مزيان ضروري تيتحبب صافي. عندي هنا كاس ديال الزبدة، والزبده النوع اللي مزيان، حيدت ليه الماء وحيدت ليه ديك الكشكوشه اللي كتكون فيه. هنا عندي كاس ديال الزيت البلدية، كاس ديال الماء فيه شوية ديال الزعفران الحر، عندي 2 كيسان ديال الماء، وهذا فيه الضمة ديال الزعفران، 2 كيسان ديال الماء اللي درت. الا درتو كيلو ديروا كاس ديال الماء. عندي كاس ديال الماء زهر، نص كاس مع مرش ديال الخل، واحد البيضة. بغيتو تحيدوا البيض ديال البيض حيدوه على حسب الناس اللي تيقولوا تيدير الكشكوشه في الزيت ولا. انا درت هكا بيضة، ما تكثروش البيض، ديروا غير القياس، واللي ما بغاش بلا ما يديروا كاع، ماشي ضروري صافي. ان شاء الله غادي نخلط هاد العناصر كلها. هنا مازال خصني ليها، راني درت واحد الكاس ما بين ما الزهر والماء باش الا خصني نزيد شوية بشوية. واحد نص كاس هنا غادي نحاول نجمع هاد شوية ديال الدقيق. ما تحاولوش ديروها جارية بزاف، غير جمعوا صافي، غير ما يبقاش هاد الدقيق عندنا صافي. هانتوما تتشوفوها راه قاصحة، ولكن خصني نجمعها، مازال غنفركها مزيان حتى تولي مقاده، حتى يدخل هذاك الدقيق كاع كامل. بسم الله. انا راه هبطتها لتحت حتى فركتها شوية صافي. دابا غنبقى ندير كويرات صغار ونبقى نديرهم في بلاستيكه على حسب الماكينة. ما الا خدمتو باليد بالدلاك غديروهم اكثر من هكا. هانتوما كتشوفوا راه تبارك الله راه فركتها مزيان، كانت مازال فيها الدقيق، عيني هبطتها لتحت عطيتها شي شوية ديال الجهد صافي. ملي ساليتهم في التكوار ان شاء الله غادي نبداو في الخدمة. بسم الله. الكويره الاولى، الله المعين. طويوها بحال المسمنه باش نقادو ليها هاد الجناب. وحتى كتكون مورقه الا بقيتو كتخدموها هكا، الا جيتو تخدموها وتخدموا في الماكينة directe ما كتجيش. من الاحسن طويوها وعاودوا قد ما طويتوها مزيان كتجي محلولة من الداخل. صافي ديروها هكا بالطول على حسب الماكينة. صافي غنخدم واحد شوية بحال هكا، عاد نبدا ندوز في الماكينة على ما ترطب شوية. اللي خدمناها نديروها في البلاستيكه، ما تخليوهاش بلا البلاستيكه تيبس، ما تحتاجوا لا دقيق لا والو، ما تتلصقش تبارك الله. واخا هكا ما جارياش، ولكن تتعرفوا الشباكيه هكا دايرة. بسم الله. دابا ملي ساليتهم كاملين قديتهم، حنا غنخدمو ان شاء الله. غنسرح هذه واحد شوية باش ندوزها في الماكينة. عندي الماكينة في 4، انا درتها في 4، اللي بغا يديرها رقيقه شوية يدير 5 ولا 6. انا تندير 4 باش تجي الشباكيه مشبكه مزيان. ولا جات رقيقه بزاف عاوتاني راه تتجي كتهرس في العسل. صافي ان شاء الله غندوزها في الماكينة ونرجع. بسم الله. ها هي غنقطعها هكا بالنص باش تعدل ليا الخدمة. صافي ان شاء الله غنقطعوا الجناب نقادوها. نتوما على حسب الحجم اللي بغيتوها، بغيتوها كبيرة ولا صغيرة. غندير معكم ديال 5، 2، 3، 4، 5. غنقطع، غنحلو هاد الاشرطة صافي ونحطوها على الارض. هانتوما كل واحد حطوه على صاحبوها، وهذا غيبقى بوحدو. غنردوه اللور. صافي تشدو الجناب ديالو، حطوا واحد على واحد وعضوه مزيان هكا. صافي تديري صبعك هنا وقلبي. صافي ها الشباكيه ديالنا ها هي. غنوريكم ديال 3. بسم الله. 1، 2، 3 و4. كنقطع. كما قلت لكم خلفوا وديروا صبعكم الكبير هكا باش نخدم بهاد اليمين. صافي لاقي هاد الجناب ديالو وحطوا عليه هذا، حطوا في الارض باش تقاد لكم الخدمة. تتحطوا هاد الجنب على الجنب وتحطوا هذا عاوتاني على الجنب الاخر هكا. وهذاك اللي شدينا قبيلة ها هو، الا ما شديتوهش غتحل لكم في الزيت. اللهم غتشدوه هنا وغتعضوه هكا مزيان مع هاد القنت. صافي وها الوريضه ديالنا. وانتم واللي عجبكم، عجبتكم هذيك ديال 3، عجبتكم هذه ديال 5. غنزيد معكم وحده باش نمشي نخدم. صافي غنقطع عليكم الفيديو حتى نسالي ان شاء الله. انتم والشكل اللي بغيتو، كل واحد واش تعجبو. انا الصراحة تتعجبني هذه ديال 3. هانتوما الشكل ديال هذه حتى هي تتجي زوينة. وقولوا لي ما احسن هذه ولا الاخرى. وهانتوما شكلتوا الوريضه. صافي ملي ساليت الخدمة ديال الشباكيه، عندي الزيت سخونة، انا غنبدا نطيب ان شاء الله. بسم الله. راه نقصت العافية حتى لحد باش ما يتحرقوش لكم. والزيت خصها تكون كثيرة، الشباكيه هي الزيت، الا ما كايناش الزيت راه ما تيطيبوش مزيان. غير مرة قلبوهم، ما تغفلوش عليهم. غير تشوفيها شاده راسها حاولي تقلبيها باش يكون الطياب متوحد، يكون الطياب واحد. صافي هانتوما كتشوفوا الشباكيه ديالنا، هذا هو الطياب ديالها. راه كما تتشوفوا راه العافية ناقصه، ما تحرقوهمش، ما تجهدوش العافية يتحرقوا لكم من برا ويبقاو من الداخل. صافي هانتوما انا غنحيد هادو وغنطفيهم في العسل. بسم الله. نحاول اللي درتها نورك عليها في العسل، وغير بشوية عليكم باش ما تهرسوهمش. نحاول نوصل العسل كاع الشباكيه ما حدها سخونة. هانتوما تسمعوا العسل ملي كطفى فيه الشباكيه اش تيدير. صافي نخليو هذه ترقاد هنا، نديرو الثانية. ملي نشوفو هذه قريبه طيب صافي نحيدو هذيك من العسل باش نلقاو فين غنحطوها، ماشي نتسناو حتى تحمر ونبداو نضربو نحيدو الاخرى من العسل. غير تشوفوها كتحمر صافي حيدوها بارك عليها. اصلا هذه كتاخذ الطياب، تاخذ زعما واحد الوقت طويل في الطياب على ما تشرب هذيك العسل. وانتم اللي شدات راسها قلبوها. صافي دابا ملي قربات هذيك عندي الطيب راه مازال خاصها واحد شوية، غنحيد دابا هذه من العسل نديرها في شي صفايه هكا ولا الكسكاس ولا اللي كان، المهم نصفيوها من العسل. كما قلت لكم ما تخليوش هذيك حتى تحمرات تبداو تحيدوا. صافي دابا ملي طيب ها هي البلاصة كاينه ديال العسل باش ما نوحلوش، ما تخليوش ريوسكم حتى تحمر عاد تبداو تضربوا تحيدوا هذه من العسل، ما تجيو فين تساليو حتى تحرق لكم. اللهم غير تقرب تكون بدات تحمر شوية صافي ديك الساعة حيدوا الاخرى من العسل. صافي غطيب هذه وغنردها في العسل ونبدا الطياب عاوتاني من جديد، وبلا ما نطول عليكم الفيديو حتى طيب ان شاء الله ونتلاقاو. ها هي الشباكيه ديالنا من بعد التعب والوقت. انتم الا تلاحظوا راه الاضاءة ماشي بحال النهار فاش بديت، راه دات ليا تبارك الله نص نهار كامل وانا خدامه فيها. الصلاة على النبي راه تستاهل هذاك المجهود اللي درت عليها، صدقات الصلاة على النبي غزاله. وانتم كتشوفوا كي كتجي راه لا في المنظر لا في الشكل، الصراحة تتجي زوينة بنينه بنينه ما نقول لكمش عليها. هادي تتجي هشيشه هشيشه في الفم، تدوب في الفم. صلاة على النبي عليها وما ديروا ان شاء الله وبصحتكم، وما تاكلوا في رمضان بالصحة والراحة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. وصلاة على النبي راه عطاتني كمية كبيرة، انتم تتشوفوا دوك 2 كيلو راه صلاة على النبي درت الخير تبارك الله. صلاة على النبي عليها ودرت هاد راني تنستف في الباطه ومازال عندي في القصريه، راه صلاة على النبي عطاتني الكثرة. ولا جاتكم هذه كثيرة غديروا غير النص ولا ديروا غتخدموا غير نص كيلو، راه كتعطي الصلاة على النبي. وهشيشه هشيشه هذه ديال اللوز صراحة تجي هشيشه بزاف. والعسل باش خدمت راه كنت خدمته معكم، هو باش درت اليوم الشباكيه. راه الصلاة على النبي تيجي زوين وتيبقى شاد في الشباكيه، ما تيخسر ما والو، زعما يسيح ولا يكون قاصح، راه تيجي الصلاة على النبي غزال. غير جربوه، واللي ما شافوش غنخليه لكم في صندوق الوصف. وهذه هي الشباكيه ديالنا، وعواشركم مبروكه. واللي شاف الفيديو حتى لهاد المرحلة ما ينسانيش بلايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس.